السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم التعليمية باي كونتا للمحاسبة النظرية والتطبيقية. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا فيه على لا ديكلاراسيون دو تيفيا. اولا غادي نديروا واحد ديفينيسيون صغير باش تفهموا شنو هي تيفيا او لا taxe sur la valeur ajoutée. La taxe sur la valeur ajoutée, qui est une taxe sur le chiffre d'affaires s'appliquée aux opérations industrielles, commerciales, artisanales, aux professions libérales, aux travaux immobiliers et opérations immobilières, ou opérations d'importation. يعني أن la taxe sur la valeur ajoutée بالعربية ضريبة على القيمة المضافة هي ضريبة كتطبق على العمليات الصناعية والتجارية والحرفية وكذلك المهن الحرة والعمل العقاري والعمليات العقارية وكذلك عمليات الاستيراد. لي طون دو تيفيا au Maroc. في المغرب عندنا 4 ديال لي طون دو تيفيا 7%, 10%, 14% و لو طون نورمال اللي هو 20%. بالنسبة ل 7% لي برودوي اللي كتطبق عليهم لو طون دو تي في 7%، مثلا عندنا لون برودوي فارماسيوتيك، لي فورنيتور سكولير اكسيتيرا. 10% اوتيلغي، ريستوراسيون سور بلاص، لي زوبيراسيون فينانسيير وكذلك لي زوبيراسيون بانكير اكسيتيرا. بالنسبة ل 14% عندنا الكتريسيتي، ترونسبور دو فواياج اكسيتيرا. 20% هو لو طون نورمال، tous les autres produits et services. L'assiette de la TVA. Le montant sur lequel on applique la TVA comprend en principe le prix de la marchandise ou du service fourni, ainsi que tous les frais accessoires d'achat, facturés au client. Concernant les frais de transport, si ce service est assuré par le fournisseur, que ce soit par ses propres moyens, 20%, ou par une entreprise de transport, 14%, font en principe partie de la base de la TVA. Concernant les emballages, s'ils sont vendus, la TVA est supportée en temps appliqué par l'entreprise. S'ils sont consignés, ils ne font pas partie de la base de la TVA. يعني أن المبلغ ديال الضريبة أو ديال التيفيا شنو كيشمل لينا السعر ديال داك البضائع أو الخدمة المقدمة من طرف الفورنيسور زائد تكاليف ديال الشراء. يعني شنو كنقصدو بالتكاليف؟ مثلا أنك انت شريتي حليب من عند واحد الفورنيسور، هذاك الفورنيسور كيبيع لك الحليب زائد كيبيع لك واحد لومبالاج، يعني داك الحليب كاين واحد الكارطونه اللي كيدير فيها داك الحليب، زائد الترونسبور يعني باش غيوصل لك هذاك الحليب. يعني هادو حتى هما كتطبق عليهم التيفيا، يعني كتكون التيفيا على السلعه ولا داك المنتوج اللي قدم لك اللي هو الحليب، زائد التيفيا ديال لومبالاج اللي باع لك في داك الحليب، زائد تيفيا على الترونسبور، يعني الترونسبور اللي وصل لك هذاك الحليب. بالنسبه للترونسبور عندنا جوج ديال الحالات، اما عندنا الحاله الاولى اللي كتطبق عليه 20%، وعندنا الحاله الثانيه اللي كتطبق عليه التيفيا لو طون ديال 14%. بالنسبه فوقاش كنطبقوا عليه حنايا لو طون ديال 20%، كنديروا ليه لو طون ديال 20% الا كان داك ترونسبور اسيوري بار لو فورنيسور، يعني هذاك الفورنيسور هو اللي متكلف بالترونسبور، هو اللي غيجيب لك هذيك السلعه. كنطبقوا عليه 20%، كنديروا 20% ديال الترونسبور زائد 20% ولا حسب داك البضائع اللي شريتي ولا داك الخدمه ولا السيرفيس شنو لو طون ديالو، وكنجمعوهم هذاك هو المونطون ديال التيفيا. اما الا كان الفورنيسور ماشي هو اللي مختص في الترونسبور، يعني واحد الشركه ترونسبورتور هي اللي كدير لك، هي اللي كتجيب لك هذيك السلعه، هي اللي كدير لك الترونسبور، شركه مختصه في الترونسبور، داك الساعات كيكون لو طون ديال لو طون دو تيفيا على داك الترونسبور يكون 14%. L'assiette de la TVA. رابعا le fait générateur de la TVA. C'est l'événement qui donne lieu à l'exigibilité de la TVA pour le paiement de la TVA
il y a deux régimes. Le régime des encaissements et régime de débit. Pour le régime des encaissements, si le régime commun, la TVA est exigible à partir de l'encaissement de la créance envers le client. Pour le régime de débit, la TVA est exigible à partir de la facturation au client, l'inscription de la créance en débit du compte client. C'est-à-dire, l'effet générateur كنقصدو به يعني فاش كنجيو حنا نديرو لا ديكلاراسيون ديال TVA عندنا جوج ديال الريجيم اللي كتطبق، اما ريجيم دونكيسمون واحد كيكون اما ريجيم ديال لونكيسمون اما ريجيم ديال ديبي. المهم حنا في المغرب اغلبيه ديال الشركات اللي كيطبقوا ريجيم ديال لي زونكيسمون، تقريبا قليل اللي كيطبق ريجيم ديبي. المهم بالنسبه للريجيم ديال لونكيسمون، شنو هي الفرق ما بين ريجيم دونكيسمون و ريجيم ديال الديبي؟ ريجيم ديال لونكيسمون ما كنديرو لا ديكلاراسيون ديال داك لا فاكتور حتى كتكون تخلصات، حتى كتكون تخلصتي فيها. مثلا انك الا خديتي شي سلعه ولا شي سيرفيس ولا شي حاجه من عند شي فورنيسور وانت مازال ما تخلصتيش فيها، شريتيها عاد وبقيتي كتسالو اون كريدي ودالك لا فاكتور وجبتي لا فاكتور لا كونطابيليتي الكونطابل ديالك حطيتي ليها داك لا فاكتور، ولكن انت بحال مثلا داك لا فاكتور ديال جونفي وانت مازال ما تخلصتيش فيها، وحنا بغينا نديرو لا ديكلاراسيون ديال تي في ديال جونفي، هذاك لا فاكتور ما كدوش في لا ديكلاراسيون ديال تي في. علاش؟ حيت انت كتخدم ريجيم دونكيسمون وهذاك لا فاكتور مازال ما تخلصتيش في المونطون ديالها، حتى كتخلص عاد كدوز في لا ديكلاراسيون ديال تي في. مادام انها ما تخلصاتش يعني ما غاديش تدوز. هذا ريجيم دونكيسمون. كنمشيو للريجيم ديال ديبي. إلا كانت لا سوسيتي كتخدم بريجيم ديبي، يعني ريجيم ديبي قال لك لا TVA est exigible à partir de la facturation au client، يعني ان مباشره فاش كدير لا فاكتور كدوز في التيفيا، يعني ما كنتسناوش تخلصتي فيها ولا ما تخلصتيش فيها، شغلك هذاك بينك وما بين لا فورنيسور، يعني الكونطابل اون فوا كتعطيه واحد لا فاكتور كيدوزها في التيفيا صافي. هو داك الساعات الكونطابل اون فوا كيكون ريجيم ديبي ما كيتسناش يشوف يعني واش تخلصات ولا ما تخلصاتش، اون فوا كتدخل كدوز مباشره في التيفيا. Les types de déclaration de TVA. On a deux types, la déclaration mensuelle et la déclaration trimestrielle. Pour la déclaration mensuelle, lorsque le chiffre d'affaires est supérieur à 1 million de dirhams. Et la déclaration trimestrielle lorsque le chiffre d'affaires est inférieur à 1 million de dirhams. يعني أن فاش كيكون عندنا الشيفر دافير كتر من مليون ديال الدرهم كتكون ديكلاراسيون ديال التيفيا كل شهر كنديرو لا ديكلاراسيون ديال التيفيا. اما الا كان الشيفر دافير صغار من 1 مليون ديال الدرهم كتكون ديكلاراسيون ديال التيفيا تريمستريال كل 3 شهور كنديرو ديكلاراسيون ديال التيفيا. Calcul de la TVA. Le calcul de la TVA est déterminé à partir de la différence entre TVA facturée et la TVA récupérable. On détermine le chiffre d'affaires à partir duquel on détermine le montant de la TVA exigible. De même, on procède à la détermination de la TVA déductible à partir du montant global des factures d'achat. Par la suite, on procède à la comparaison des deux montants de TVA. Si la TVA facturée est supérieure à la TVA récupérable, la différence est positive. Donc, on doit le mentionner dans la case privée à la TVA due. Ce montant représente la dette nette de l'entreprise vis-à-vis de l'État. Si la TVA facturée est inférieure à la TVA récupérable, la différence est négative. Donc, on doit le mentionner dans la case privée. Au crédit de TVA, ce montant représente la créance de l'entreprise sur l'État. بمعنى أن التيفيا باش نحسبو لا TVA كنديرو TVA facturée ناقص TVA récupérable sur charge.
يعني هي TVA فاكتوري، TVA على الفونت ناقص TVA ريكوبيرابل سور شارج، هي TVA على داكشي اللي شرينا، داكشي اللي بعنا ناقص داكشي اللي شرينا. مثلا إلا درنا TVA فاكتوري ناقص TVA ريكوبيرابل سور شارج وخرج لينا موجب بوزيتيف، يعني أن التيفيا فاكتوري كبر من التيفيا ريكوبيرابل سور شارج. نعطيكم مثال، إلا كانت عندنا التيفيا فاكتوري 3500 درهم والتيفيا ريكوبيرابل سور شارج هي 3000 درهم، غنديو داك 3500 درهم ناقص 3000 درهم غتعطينا 500 درهم، عدد موجب، يعني انت هداك الشهر غتخلص 500 درهم للدولة، على أن الدولة كتسالك 500 درهم خصك تخلصها ليها. في الحالة الثانية إلا كانت عندنا التيفيا فاكتوري صغار من التيفيا ريكوبيرابل سور شارج، نفس المثال وغير غادي نعكسوه، غنقولوا مثلا أن التيفيا فاكتوري هي اللي فيها 3000 درهم والتيفيا ريكوبيرابل سور شارج فيها 3500 درهم. إلا درنا داك 3000 درهم ناقص 3500 درهم غتخرج ناقص 500 درهم، يعني في هذه الحالة هذه غنقولوا كاين كريدي دو تيفيا، يعني حنا كنسالو الدولة واحد 500 درهم، كتسماش تيفيا هادي كتسمى كريدي دو تيفيا. هذا كيفاش كنحسبوا ولا الكالكول ديال تيفيا.